حبوباتي، مساء الخير، وش راكم؟ بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وبصحه جيدة يا رب العالمين. خياتي، نقول لكم نهاركم زين، نهاركم مبروك، نهاركم معطر بذكر الله. حبوبات قلبي، يلا كما عاودتوني كما تعودنا، يلا نصليو على النبي عليه الف صلاة وسلام، هكا باش نتاجر انا وانتوما ونشوفوا la vidéo في نفس الوقت. خياتي، اليوم جبتكم للفيديو اللي كنتوا تستناو فيها واللي طلبتوها مني مرارا وتكرارا، وهي bijoutier بابا سليمان. bijoutier بابا سليمان الغني عن التعريف، يعني صراحة كما نقولوا احنا البضاعة تاعو ولا السلعة تاعو يعني هي تهدر على روحها. شوفوا، اليوم جبت لكم les boucles، يعني كاع انواع تاع المناقش اللي راهم كاينين ولا اللي راهم متواجدين عند bijoutier بابا سليمان. بابا سليمان متواجد في مدينة البوليدة، يعني في بليدة centre. اللي حبت تروح ولا تتواصل معاه نقولها راهو متواجد في مدينة البوليدة، يعني بليدة centre. تقدروا تلتحقوا به وين راهي يعني المحل عنده متواجد. الأخت باتول اللي نبعثوا لها تحية من هذا المنبر وعبد النور، voilà، اللي راح تصيبوهم يستقبلوكم وراح يعطوكم الحاجات. هما équipe، يعني ما شاء الله، ماشي غير هذا الزوج، كاين équipe كامل، الله يبارك عليهم، ما شاء الله، ناس طيبين، ناس ذو ثقة، ناس كي تشرو من عندهم حاجة يعني روحوا وانتم متهنيين. كما راكم تشوفوا في السلعة تاعهم، صراحة حاجة ولا أروع. وكما عودتكم أخت نذير، toujours ندير لكم الحاجات اللي نحبها أنا نفسي والحاجات اللي أنا نشريها ليا أنا نفسي ولا العائلة تاعي. صدقوني، بابا سليمان كيما بابا بلال، هذو deux bijouteries اللي نتعامل معاهم انا شخصيا، انا والعائلة تاعي. نقول لكم شوفوا البنات، شوفوا الاشياء ولا les boucles هذو اللي راهم عنده. انا اليوم درت لكم غير les boucles، يعني مازالوا كاينين حاجات بزاف، كل يوم نديرو حاجة. وش نقول لكم، صراحة حاجة top du top، حاجة ولا اروع. كاين كاع les modèles، كاين كاع الاشكال، كاين كاع الاسعار. يعني وش نقول لكم، الاسعار تبدا من 1,100,000، يعني 1100 ولا 1,100,000 وطلع حتى ل1,500,000، ça dépend الحاجة اللي تكونوا رايحين تشروها وشنو هي. mais كيما راكم تشوفوا حاجة top عنده، غير لوكس. كي تشري حاجة يعني ديريها وحدك، حاجة top du top، حاجة classe. ونزيد نقول لكم ناس طيبين، ناس ما شاء الله عليهم. كي راح تروحوا ليهم وتتعاملوا معاهم راح تعرفوا كلامي، ما رانيش نزكي فيهم ولا راني نزيد عليهم. صراحة هذه حاجة كما يقولوا سلعتهم ولا يعني التعامل معاهم مع les clients، يعني هو خير دليل كي تروحوا وتشوفوا بعينيكم. نقول لكم يلا تفضلوا ال bijoutier بابا سليمان. راني نقول ونذكر بابا سليمان ماشي بابا بلال، ومور هاد la vidéo راح ندير لكم ال bijoutier بابا بلال اللي ثاني يعني ما ننساوش، اللي عنده هو ثاني حصة الأسد، اللي نتعاملوا ثاني معاه كثير، وناس ثاني طيبين. نقول لكم خياتي، جبت لكم الحاجات اللي نحبهم انا. شوفوا les modèles شحال شابين، شوفوا يعني وش نقول لكم، كي تشوفوا بعينيكم صراحة يعني راح ترتاحوا. ونقول لكم خياتي، ماشي شرط تشرو كاش، معليش الانسان يروح يدير bon مفتوح وراه يحط بالعقل ولا يخبي في دارو ولا يدير شحيحة ولا je sais pas انا واش يدير، ويخدم ويحط بشوية ويلايم ويدي الحاجة اللي راهي عاجباته ولا اللي راهي في قلبه. نقول لكم خياتي ما تعجزوش، parce que ذهب كيما نقولوا زينة وخزينه، راح تصيبيه même الا ما درتيش تصيبيه، يعني تسحقي، عفوا، تسحقي اي حاجة راح تجبدي حاجة من ذهبك وتبيعيها وتسلكي بها امورك. وش نقول لكم، كاين بزاف كيما واحد. مشتركة عندي قالت لي اخت نذير لو كان يلايموا دراهم ويشرو قطعه ارض، oui حاجة مليحة، mais قطعه ارض راهي كيما نقولوا حنا ça coûte، راهي quand même راهي يعني تسوى وتغلى. كيما قالوا لها déjà ردوا لها المشتركات، قالوا لها قطعه ارض oui ماشي حاجة في الندم، mais c'est cher، يعني باش تلايميها وباش تقدري تشري قطعه ارض صراحة تكوني متي sauf الا كنتي تخرجي مليح، لا لا هذاك حاجة واحدة اخرى. mais نقول لكم خياتي معليش، ابداو بالحاجات الصغار، ابداو بالحاجات اللي تقدروا عليهم نتوما، l'essentiel تكونوا يعني طفرتوا حاجة في الدنيا هذه، parce que الدراهم يروحوا ونصرفوهم وما نعرفوش حنا واش درنا بهم. donc الانسان يسيي يعرف يسير ويتعامل مع الوقت. على بالنا كل حاجة غلات، على بالنا كلش زاد، على بالنا بلي شي صعاب، على بالنا، mais الانسان معليش يسير اموره بالحاجة القليلة ان شاء الله، بالقليل نولو في الكثير ان شاء الله يا رب العالمين. خياتي كما قلت لكم اليوم درت لكم الجولة اللي طلبتوها مني مرارا وتكرارا، اللي دائما تقولوا لي اختي نذير ادينا عند بابا سليمان. نقول لكم اني ديتكم لعند بابا سليمان، وقولوا الباتول، قولها باتول بث لنا les vidéos هذيك باتول ما راهي دايرة فينا. قبضتها قلت لها على ما بعثتيليش les vidéos، قالت لي يا ودي الغاشي ومانيش نقعد، بدات تشتكي لي كي مرت الشهيد. خلي تشوفوا نعطيوها شوية. l'essentiel خياتي نقول لكم تفضلوا عند بابا سليمان، صدقوني صدقوني كي راح تدخلوا راح تنبهروا، راح تصيبوا حاجات بزاف حتى تتلف لكم وشدوا. déjà الصورة راهي تعبر على نفسها صراحة، les bijoux تاعو ولا les articles تاعو ولا يعني السلعة نتاعو صراحة حاجة ولا اروع. انا la plupart تاع الذهب تاعي من عنده ولا من عند بابا بلال، هذو هما الزوج اللي انا نتعامل معاهم بزاف، يعني الناس اللي نتعامل معاهم بزاف، اللي نتعاملوا معاهم حنا كعائله نتعاملوا معاهم بزاف، هذو هما الزوج. sinon كاين من ذاك نروحو من ذاك نروحو من راكم تعرفوا. l'essentiel خياتي نقول لكم ويلا عجبتكم la vidéo تاع اليوم يا الهرابات، ما تنساوش ديروا لي j'aime وتخلوا لي commentaire على حسابكم، وتخلوا لي يعني حاجة اللي تطلع ال moral. نقول لكم خياتي اللي دخلوا جدد نقول لكم اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم، واللي راهم معايا يعني مشتركات قدم معايا نقول لكم الدار داركم، شرفتوني وانستوني، وتفضلوا ادخلوا وقعدوا وسألوا، واي حاجة صبتوها يعني ولا ما عرفتوهاش تقدروا تخلوا لي في التعليق، ولا تقدروا تتواصلوا معايا على الانستغرام، اكتبوا en français اخت نذير وحتصيبوا نفس الصورة اللي راني دايرتها انا على اليوتيوب تصيبوها في الانستغرام، تقدروا تتواصلوا معايا وتخلوا لي اي حاجة حبيتوها، ولا في les commentaires اي حاجة حبيتو، اي استفسار حبيتوه خلوا لي وانا نقول لكم. قلت لكم الاسعار تاع الذهب عند بابا سليمان تبدا من 1,100,000 حتى 1,500,000 voilà. mais هذا ذهب ماشي في المستعمل، ذهب يعني لوكس، ذهب واش نقول لكم. شوفوا les boucles شحال شابين، يعني صراحة يدوا العقل. وش نقول لكم، يعني شوفوا les modèles اللي راهم كاينين، نتوما وحدكم راح découvrir. شوفوا هاد les boucles اللي راني نوري لكم فيهم شحال شابين صراحة يدوا العقل. وش نقول لكم خياتي، ان شاء الله ربي سبحانه même les boucles الصغار يعني تاع ذراري ولا يعني كاين كامل واش تحبوا، صدقوني ماشي في الندم حاجة ولا اروع. نقول لك اختي ما تعجزيش، voilà كيما دايما نقولها لك ونعاودها لك، دايما لازم انت ديري le courage، لازم انت تشوفي الناس اللي تطلعك، تشوفي الناس اللي تزيد فيك، تشوفي الناس اللي يطلعوا لك ال moral. خليك من الناس السلبية اللي يجي يشتكي لك يقولوا خلاص هنا حبس، parce que صراحة ما كاش اللي راهو مهني 100%. كاع الناس عندهم مشاكلهم، وكاع الناس عندهم حاجات يعني يخصوهم راهو ولا يوجعوهم ولا راهم مهقلين منهم. ما كاش الناس اللي راهي عايشه 100% ولا عندها كلش. الدنيا هذه نبقاو نجرو موراها حتى تخلص. نقول لكم خياتي نحبكم بزاف، تهلاو لي في روحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.